السلام عليكم خوتي الجزائريين، نحكي لكم واحد les blagues نطلقها لكم ونطلع لكم ال moral. على بالي الشعب الجزائري عندي dégoûté، وهذا dédicace خويا عبد الهادي بضيع. والله يحفظ كاع غاشي الشرفة، والله يحفظ كاع ولاد الجزائر، وتحيا الجزائر، والله ينصر القدس ان شاء الله. انا نبغي نطلع لكم ال moral، ما نبغيش نطيح لكم ال moral. محمد يجرح ويداوي، نحبكم sans pitié. نعطيكم une blague نطلع لكم ال moral بها. قال لك واحد الطفلة شابه شابه شابه، السينما تاع الحيط، شابه قوي الله يبارك، بغاها واحد ماهوش شباب، مسكين من عند ربي. دائما يتلاقى مع الصباح رايحة للخدمه، يقول لها صباح الخير، تقول له خير، يقول لها السمانه هذه راني جاي نهضر مع بويك، ها تقول له ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. هاي يريح سمانه واحدة اخرى فاني كينيه، ومن بعد يعاود يتلاقى فان معاها. صباح خرجه من الخدمه، قال لها صباح الخير، قالت له خير، قال لها وقيلا غدوه ولا ما غد راني جاي نهضر مع بويا، قالت له ان شاء الله يا ربي. ابقى واحد النهار صباح خرجه من الحمام، قال لها السلام عليكم، مساء الخير بصحتك، قالت له الله يسلمك. قال لها غدوه ان شاء الله هاني جايب امه وجاي نهضر مع بويك، قالت له ان شاء الله يا ربي. غدوه من ذاك راح لدارهم، الدموره عندهم طب طب. خرج واحد السيد من الدار، كي خرج واحد السيد من الدار حل الباب، قال له السلام عليكم، السلام ورحمة الله، قال له اني والشيبانيه كاين واحد الطفله، قال له الله يبارك لنا ما شاء الله راه يدخل عندكم للدار. قال له اني هضر معاه، قلت له نجيب اختك من عند بويك. قال له واقيلا اختك ولا اسمح لي ولا فاميلتك؟ لا، قال له هذيك فاميله، قال له خدامه وال week-end تروح لدارهم. قال له هذيك فاميله، قال له ماهيش دارهم ولا هنايا. ايه، قال له انا راني متفاهم انا وبويها بنهضر انا وياه. قال له لا لا راك غلط. قال له بويها عنده عامين من حيت مات، هي هو حسب كانت تقول له راني مقلقة وراني متوحشتك، هي ولا تقول له ان شاء الله يا ربي تلحقوا، ان شاء الله تلحقوا، ان شاء الله تموت. هو كان حاسب راهي باغياته مسكين. هذه هي، تحية الجزائر والله يرحم الشهداء الابرار.